les alliances stratégiques. اليوم غادي نشوفوا شنو هي هاد لا استراتيجيه هادي. Donc la définition des alliances stratégiques, il s'agit de la mise en commun de compétences, moyens et ou des ressources entre des entreprises concurrentes ou potentiellement concurrentes sous la forme d'une coopération entre les deux entités afin de réaliser un objectif commun. Les entreprises les entreprises alliées conservent leur autonomie pour les activités hors alliance. شنو كنقصدوا بهاد la définition. Déjà, les stratégies des firmes multinationales كيتقسموا لنا على ثلاثه ديال لي جروب. كاين الكوربوريت ستراتيجي، كاين البيزنس ستراتيجي، كوربوريت ستراتيجي هو الجروب الثاني، وكاين مانجمنت اي شونجمون ستراتيجيك هو الجروب الثالث. كل جروب كيكونوا فيه بزاف ديال لي استراتيجي. هاد استراتيجي ديال لي زاليونس ولا لي زاليونس ستراتيجيك كيدخلوا في لو جروب الثاني اللي هو الكوربوريت ستراتيجي. دونك اشنو كنقصدوا بالكوربوريت ستراتيجي ولا هنايا هاد لي زاليونس ستراتيجي؟ هو واحد الكوبيراسيون انتر كتكون entre deux ou plusieurs entreprises qui exercent le même métier ou qui كيكونوا généralement كيكونوا concurrentes. ماشي ضروري تكون لا concurrence ما بيناتهم، ولكن في les contrats d'alliance كيكونوا entre des entreprises اللي كيديروا نفس الخدمه. علاش نفس الخدمه؟ حيت عندنا في لا ديفينيسيون هنا il s'agit de la mise en commun de compétences, moyens et ou de ressources entre des entreprises concurrentes ou là, sous la forme d'une coopération entre les deux entités afin de réaliser un objectif commun. Donc, pour réaliser un objectif commun, il faut exercer un métier, le même métier. Quand ça va maintenant un produit X, les deux alliés, les alliés, les entreprises qui trouvent le contrat d'alliance, كنعتبروها entreprise alliée. Donc les deux alliés ou là على حساب شحال من entreprise كاين عندنا في الكونترا d'alliance، وغالبا كيكونوا جوج ولا كيكون ان نومبر تري ليميتي، ما كيكونوش كبار بزاف. دونك هاد لي زاليي بور بور كيتجمعوا لينا ويصاوبوا لنا ان برودوي اكس، خصهم يكون ديجا لو ميتي ديال كل وحده فيهم غالبا هو داك لو برودوي اكس. علاش؟ حيت بور برودوير ولا بور فابريكي هذاك لو برودوي اكس كنحتاجوا دي كومبيتونس دي مويens et des ressources spécifiques باش نتلاقاو حنايا اوطون كو لونتربريز الاولى مع لونتربريز الثانيه باش نصاوبوا لو برودوي اكس. اون دوا بارطاجي لي ريسورس ديالنا ولي كومبيتونس ديالنا ولي مويان ديالنا مع ديك لونتربريز الثانيه، وحتى هي خصها دير لا ميم شوز، خصها تبارطاجي معنا لي كومبيتونس ديالها، لي مويان اي لي ريسورس ديالها حتى هما. À quoi sert الا كنت انا كان اكزercer ان ميتي اكس وهما ان ميتي ايغريك، وحتى واحد فيهم ما عنده علاقه بالاخر؟ غنبارطاجي معاهم لو سافوار ديالي ولا نبارطاجي معاهم لي مويان ديالي وغيبارطاجيو معايا لي مويان ديالهم، ساشون كو ان لي دو ميتي ما عندهم حتى شي رابور بيناتهم، ما كاين حتى شي علاقه بيناتهم. يعني داك لو بارطاج اللي غادي نعطيهم ما غادي ينفعهم في والو، الوغ كو لو بارطاج اللي غيعطيوني حتى هو ما غينفعني انا في والو، حيت انا جو سوي با انتريسي بالاكتيفيتي Y وهما ils sont pas intéressés بالاكتيفيتي X. Donc généralement كيكون هذا الكونترا d'alliance كيكون entre deux entreprises ou deux groupes ou là un groupe d'entreprises qui exercent le même métier باش حيت كنقولوا عندهم un objectif commun. Donc un objectif commun وهنا امتى كنحتاجوا لهاد لي زاليونس؟ في لو كا فاش هاد لي زونتربريز ils sont face à un projet اللي هو كبير بزاف، بغى ديفلوبيو لو ميتي ولا بغى المهم عندهم ان غران بروجي، حتى وحده فيهم ما قادره تسيبورتيه بوحدها، حتى وحده فيهم ما قادره تغياليزيه بوحدها. كيجمعوا لي زيفور ديالهم بجوج، دونك ايفور تاع لونتربريز الاولى مع ليفور تاع لونتربريز الثانيه، دونك كيعطيونا ان ايفور بلو غران و بلو بويسون على الا كانوا سيباري باش يقدروا يغياليزيو هذا لوبجيكتيف هذا. دونك مثلا بغينا، هذا كاين بزاف نعطيو من بعد نعطيو اكزامبل دي اكزامبل في سيغتان اكتيفيتي ولا سيغتان دومين داكتيفيتي اللي غادي يشرحوا لنا بزاف هاد لاليونس هادي. دونك ديما كنلقاو اغلبيه كنلقاو هاد في هاد لاليونس كنلقاوهم اون رياليتي في لي دومين ديال الهاي تك ولا في لارممون. يعني لي دومين كي سون تري سنسيبل و تري امبورطون اللي كيحتاجوا دي زانفيسمون كبار بزاف. دونك داكشي باش كنحتاجوا لاليونس، حيت اون انتربريز ما تقدرش انها تمشي في هذاك لو بروجي بوحدها، كتحتاج ان سوتيان من عند واحد اخرى. دونك كيكومبينيو هذوك لي زيفور ديالهم
ايفور ديال لونتربريز الاولى مع لونتربريز الثانيه كيعطيونا واحد، ماشي كيعطيونا اون انتربريز ثالثه، لا كيعطيونا ان ايفور اللي هو كبير، ساشون كو ان لي دو انتربريز كيخدموا بجوجهم بسمياتهم. عندنا اون انفورماسيون الاخرانيه قال لنا لي دو انتربريز اللي داخلين لنا في l'alliance conservent leur autonomie pour les activités hors alliance. اشنو كنقصدوا بهاد لانفورماسيون هادي ولا بهاد ليكسبرسيون؟ دونك كل انتربريز تدخلنا في l'alliance ديجا هي كتاكزيرسي لو ميتي ديالها قبل ما تدخل في الكونترا d'alliance. دونك ديجا كتاكزيرسي لو ميتي ديالها، وعندها كل وحده فيها عندها دي زوبجيكتيف، وعندها خدامي ديالها بوحدها قبل ما دير الكونترا قبل ما نديرو هاد الكونترا d'alliance. بيسكو كل وحده عندها دي زاكتيفيتي ديالها، وقلنا حنايا في l'alliance l'objectif هو اننا كيتجمعوا لنا دو انتربريز pour réaliser un objectif commun. يعني ان اوبجيكتيف عندهم بجوج ان اوبجيكتيف كومان، بغاو كيديروا l'alliance باش يرياليزيو، الوغ كو كل وحده فيهم بلوتو كيبقاو عندها لي زوتر اوبجيكتيف ولا لي زوتر ميسيون ولا لي زوتر اكتيفيتي ديالها. اشنو ملي كنديروا الكونترا d'alliance كل انتربريز ما عندهاش علاقه بلي زوتر اكتيفيتي اللي ما داخلينش لينا في l'alliance. بحال دابا حنايا هاد لوبجيكتيف ديالنا اننا نصاوبوا ان برودوي اكس، وكل انتربريز عندها لونتربريز الاولى عندها دي زوبجيكتيف ا بي سي، الاخرى عندها ال ام ان او. دونك انا اون طونك لونتربريز الاولى عندي اوبجيكتيف ما داخلش ليا، لي زوبجيكتيف اللي ما داخلينش ليا في l'alliance هما ا بي سي، ما عنديش الحق نتدخل في لي زوبجيكتيف ديال لونتربريز الثانيه اللي هما ال ام ان او مثلا. كل لتر باكتيفيتي ولا باوبجيكتيف. حيت هاد ال ام ان او دي زاكتيفيتي اللي ما داخلينش ليا، ماشي هما اكس. الوغ كو لونتربريز الثانيه حتى هي عندها دخلت معنا في l'alliance بور لاكتيفيتي اللي هي ولا بور لوبجيكتيف اكس، وعندي انايا ا بي سي ما عندهاش الحق تدخل ليا فيهم. هاد ا بي سي اللي هما دي زاكتيفيتي ديالي و ال ام ان او لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز الثانيه وما دخلناهمش في l'alliance كيبقاو بعاد على l'alliance. لونتربريز كل انتربريز كتغاردي لوطونومي ديالها في هاد فيا لي زاكتيفيتي ديالها. انا كنبقى كنتحكم وكنخدم غير لي زاكتيفيتي ديالي اللي هما قلنا ا بي سي. ما كنبارطاجيش لو سافوار ديالي في هاد لي زاكتيفيتي ولا لي سيكري ديالي في هاد لي زاكتيفيتي مع لونتربريز الثانيه. كتبقى عندي اون اوتونومي فيا هاد لي زاكتيفيتي. لونتربريز الثانيه حتى هي لا ميم شوز، كتغاردي لي زاكتيفيتي ديالها اللي ما داخلينش عندنا في l'alliance وكتخليهم كتبقى خدامه فيهم غير بوحدها، وانا ما كنتدخلش فيهم وهي ما كتدخلش في زاكتيفيتي ديالي. دونك هاد الكونترا هذا ديال l'alliance مجموع بور Y. دونك حنا اون كومبين لي زيفور ديالنا اونيكمون بور لوبجيكتيف X اللي ديتيرمينينا في الاول ديال l'alliance، وهو سي لوي كي في لوبجي ديال هاد l'alliance استراتيجيك ولا ديال هاد الكوبيراسيون. نشوفوا لي كارactéristiques ديال هاد الكونترا d'alliance. كاين une alliance stratégique est une coopération qui se caractérise par la durée اللي كتكون à moyen ولا à long terme. ما عمرنا كنديروا ان بروجي à court terme وكنحتاجوا فيه الكونترا d'alliance، حيت كل ما طولت المده ça signifie que ان هذاك لو بروجي الي بروجي كبير بزاف كي نيسيسيت ان انفستيسمون كبير بزاف، دونك كنحتاجوا فيه l'alliance. اما الا كان شي حاجه غير à court terme راه ما غنحتاجوش نديروا l'alliance، غنخدموها غير حنا بوحدنا. كاين جينيرالمون كتكون بيلاتيرال، سيتادير عندنا دو بول ولا دو انتربريز، سينون كتكون ليميتي ا ان بتي نومبر دو بارتنير. ما كاينلاش نديروا l'alliance entre 3 4 5 10 ديال لي زونتربريز كونكورونت. Souvent noué entre des entreprises concurrentes ou potentiellement concurrentes. هاد la condition هادي non nécessaire mais fréquemment vérifiée. Donc كتكون souvent noué يعني كتكون هاد الكونترا هادي كيكون تيتعقد ما بين des entreprises concurrentes ولا يحتمل انهم يكونوا concurrentes prochainement. هاد لا كونديسيون هادي ما كتكونش ضروريه ولكن كتعاود عندنا بزاف. علاش؟ حيت كيف قلت لكم توتالور انه باش نديروا l'alliance باش يكون كنديروا l'alliance pour réaliser مع une autre entreprise pour réaliser un objectif commun. و pour réaliser un objectif commun خص يكون عندنا نفس لي زوريونطاسيون نفس لي زاكتيفيتي. ما يمكنش مثلا نعطي اكزامبل مثلا اون سوسيتي اللي كتصاوب لي زورديناتور
تمشي مع اون سوسيتي اللي كتصاوب مثلا جو سي با كتصاوب لي زيكيبمون ديال الالكتروميناجي ما يمكنش هذاك دومين بوحدو وهذا لي زورديناتور دومين بوحدو ما يمكنش لاش انهم يديروا كونطرا ديال لاليونس ابار الى من هنا لقدام ديفلوبا لا تكنولوجي ولقاو شي حاجه كيفاش يكومبينيو ما بين لي دو اكتيفيتي الله اعلم. اكزامبل اخر عاوتاني مثلا نديروا مثلا الدومين ديال الريستوراسيون مع الدومين ديال ما عرفتش ديال التيليكومونيكاسيون دونك ما يمكنش ان هاد لي دو زونتربريز وحده في الدومين ديال الريستوراسيون مع تيليكومونيكاسيون ما يمكنش نجمعوا هاد نديروا ما يمكنش يكون عندهم ان اوبجيكتيف كومان اللي غادي تحتم عليهم انهم يجمعوا لك يبارطاجيو لو سافوار ديالهم ولي مويان ديالهم ولي ريسورس ديالهم باش يديروا لنا ان برودوي اللي هو ان اوبجيكتيف اللي هو كومان ما يمكنش حنا دو دومين داكتيفيتي كي سون ديفيرون بعاد على بعضياتهم. كاين عاوتاني لا كريتير واحد اخرى فوكاليزي دونك هاد لي كونطرا هاد لي زاليونس استراتيجيك كيكونوا فوكاليزي سور ان بروجي دو كروissance concret et bien défini. Les autres activités de partenaires restent hors du cadre de l'alliance. هو اللي قلنا tout à l'heure انه les activités الاخرين qui sont pas concernées par l'alliance كيبقاو بعاد على l'alliance ولكن الكونطرا ديالنا كيبقى غير فوكاليزي ولا كيبقى كونسونطري غير على لوبجيكتيف كومان اللي ديتيرمينينا في هاد الكونطرا داليونس. عندنا عاوتاني فوندي هاد لي كونطرا ولا هاد لي زاليونس استراتيجيك qui sont fondés sur le partage du pouvoir de décision entre les entreprises plutôt les entreprises alliées. Entre parenthèses, il n'y a pas de lien de subordination ou de contrôle entre les partenaires. Ceux-ci restent indépendants et libres de leur stratégie et de leur organisation sur toutes les activités exclues de l'alliance. Donc, il y a déjà la partie qui est fondée sur le partage du pouvoir de décision entre les entreprises alliées. Il n'y a pas de lien de subordination ou de contrôle entre les partenaires. Parce qu'on dit le contrat d'alliance, شكون هي l'entreprise اللي بتحكم في الأخرى؟ شكون هي اللي بتكون entreprise supérieure وشكون هي اللي بتكون entreprise inférieure ولا supérieure مع شكون مع subordonné. هنا في هذا الكونطرا d'alliance ما كاينش هذا لو تيب de hiérarchisation entre les deux entreprises. علاش كل entreprise كتغاردي لو بوفوار ديالها بجوجهم حيت اشنو كنديروا حنايا on partage les moyens ديالنا ou les ressources ديالنا afin de réaliser un objectif commun. يعني كنقسموا لي طاش ديالنا. L'entreprise A عندها دي طاش bien spécifiques مع l'entreprise B عندها دي طاش bien spécifiques. كل وحده كتكونترولي راسها براسها ما كتجيش لونتربريز ا تمشي عند لونتربريز بي تقول لها لا علاش درتي هكا ديري هكا ولا لونتربريز بي تمشي عندها تقول لها لا ما ديريش هكا ديري هكذا حتى وحده ما كتحكم في الاخرى. لو بوفوار دو ديسيزيون ديالهم كيكون 50% حيت هذه بارتناريا ولا كوبيراسيون ماشي وحده شرات الاخرى هادو غير تجمعوا ولا غير تعاون ما بيناتهم باش يرياليزيو ان اوبجيكتيف كومان ماشي وحده كتحكم في الاخرى. دونك ما كاينش entreprise dominante ou entreprise dominée ولا entreprise supérieure subordonnée. ما كايناش هاد القضيه هادي كل وحده كتحكم في راسها براسها afin de réaliser bien sûr que هاد l'alliance هادي كيكون كونطرا محكوم بدي كلوز. كل entreprise doit respecter les normes ولا les clauses qui ont été insérées في هذاك الكونطرا كيكونوا متفقين عليهم dès le départ. ملي كيتفقوا على لي كلوز كاملين كل وحده فيهم كل انتربريز فيهم كتولي ملزمه انها تخضع لهذاك لو كونطرا ماشي تخضع للشركه الاخرى ماشي كاع تخضع غير تحترم البنود لي كلوز اللي كاينين في هذاك الكونطرا. هكذا كنمشيو اننا لي دو زونتيتي ولا لي دو انتربريز يلي رياليز لوبجيكتيف كومان ديالهم اللي كاين هو السبب الرئيسي اللي خلانا نديرو هاد لاليونس هادي tout en gardant واحد لوتونومي ولا tout en gardant واحد هذاك لو بوفوار دو ديسيزيون ديالنا حنايا حتى وحده ما كتجي تكوموندي في الاخرى. كاين لا بارتي الثانيه ceci reste indépendant et libre de leur stratégie et de leur organisation sur toutes les activités
exclus de l'alliance. هو اللي قلنا tout à l'heure في الاول وعاودنا قلنا عاوتاني قبيله هنا عاوتاني plus détaillé. Donc les activités exclues من l'alliance ما كنتدخلوش فيهم. تخسر فيهم تربح فيهم شغلها هذاك، نخسروا فيهم نربحوا فيهم شغلنا هذاك. ما تجيش عندنا لونتربريز الاخرى تقول لنا لا راه نعاونكم باش ديفلوبيو هذوك لي زاكتيفيتي الاخرين. ما شغلكمش في هذوك لي زاكتيفيتي الاخرين. خدمتكم ولا شغلكم هو انكم نتعاونوا معاكم، نتعاونوا حنا وياكم باش نديروا هاد لاكتيفيتي هادي. لو ريست كل واحد يدبر راسو. كاين الكريتير ولا الكاركتيرستيك الاخرانيه هاد الكونترا d'alliance qui sont dotés d'une clause d'exclusivité réciproque. C'est-à-dire chaque partenaire s'engage à ne pas concurrencer directement les activités d'alliance, que ce soit d'une manière autonome ou à travers d'autres alliances. C'est-à-dire déjà حنايا اش كنقولوا حنايا بزاف c'est pas une condition nécessaire انها تكون هاد لي deux parties prenantes يكونوا des entreprises concurrentes، ولكن هاد لا كونديسيون كتحقق لينا واخا ما بغيناهاش، واخا ماشي ضروريه كتحقق لينا. حيت خص يكونوا جوج ديال لي زونتربريز كي اكزيرس لو ميم دومين داكتيفيتي باش يكون عندهم ان اوبجيكتيف كومان، باش يكون عندهم دي ريسورس ولا دي سافوار ولا دي كومبيتونس ولا دي مويان كومبليمونتير افان دو رياليزي هاد لوبجيكتيف اللي هو كبير بزاف. دونك اشنو كنديرو في هاد الكونترا داليونس؟ كندير واحد الكلوز ديكسكلوزيفيتي ريسيبروك. اشنو كتعني؟ ان كل واحد من هاد لي دو زونتربريز اليي ولا هاد لي دو زونتربريز اللي داخلين عندنا في الاليونس اشنو كيديروا؟ كي تونجاجا كي سونجاج انهم بحال بالعربيه بحال كيتعهدوا انهم ما يخلقوش تنافسيه على هاد المنتوج اللي صاوبنا. دونك بيسكو هاد المنتوج صاوبنا حنايا بجوج ما غتكونش منافسه بيني انا اوتون كو انتربريز ا مع لونتربريز بي على نفس المنتوج، حيت داك لو برودوي صاوبنا حنا بجوج، يعني برودوي ديالنا، دونك خصنا نبيعوه بجوجنا. دونك ما يمكنش لاش انا نفس لونتربريز الاخرى على ان برودوي اللي صاوبته انا وياه. دونك على دون فاسون ديريكت ولا indirect, c'est-à-dire à travers d'autres alliances. Maintenant, une entreprise A مع l'entreprise B صاوبنا un produit X. L'entreprise B ما عندهاش الحق تبيع من ورايا هذاك لو برودوي، دونك كنبيعوه بسميتنا بجوج، بسميتنا حنا بجوجنا كنبيعوا هذاك لو برودوي، ولا ما تصاوبش، ما عندهاش الحق عاوتاني دون اوتر مانيير ما عندهاش الحق تصاوب ان برودوي كونكورون لهذاك لو برودوي اكس. وحتى انا ما عنديش الحق نصاوب ان برودوي سيميلير ولا ان برودوي كونكورون لهذاك لو برودوي اكس. يعني صاوبنا انا داك لو برودوي اكس جا عن طريق المجهود ديال لونتربريز ا مع لونتربريز بي. الا انا que je représente l'entreprise A صاوبنا un produit Y concurrent ديال هاد لو برودوي اكس، هنا انا خليت بهذا العقد هذا ولا هذا الكونترا هذا ما احترمتوش. دونك لا ميم شوز بور l'entreprise B، soit d'une façon directe يعني نمشي نصاوبو لراسي، soit d'une façon à travers d'autres alliances، يعني نمشي عند une autre entreprise ندير معها alliance وحده اخرى على نفس لو برودوي Y اللي هو كونكورون ديال لو برودوي X. ما عنديش الحق ندير هاد لاليونس وحده اخرى، ندير دوطخ اليونس في دوطخ دومين داكتيفيتي، في دوطخ اوبجيكتيف، نصاوب دوطخ برودوي، ولكن باش نصاوب ان برودوي كي فا كونكورونسي هذاك لو برودوي X ما عنديش الحق. كنديرها في الكونترا، كنديروا هاد لا كلوز هادي في الكونترا داليونس باش نحافظوا على راسنا، نحميو راسنا، وكل انتربريز تحمي راسها من لا كونكورونس. حيت منين ديفلوبينا هذاك لو برودوي، يعني كل برودوي عنده ان سكري دو برودكسيون. يعني انا كانتربريز ا و لونتربريز بي بارطاجينا هذاك لو سكري بجوجنا. الا انا مشيت صاوبت هذاك لو برودوي فيا ولا ان برودوي كونكورون فيا اليونس وحده اخرى، سا سينيفي كو انني خرجت هذاك لو سكري بارطاجيتو مع وحده اخرى، غادي نخون هذيك لونتربريز بي. انا بيان سور كو غنربح مع لونتربريز الاخرى اللي دات معها الاليونس، ولكن لونتربريز اللي ديجا ديفلوبات معايا هذا لو سكري هذا انا خنتها، وهي اللي غادي تضيع، هي اللي غادي تخسر. سي بور سا ولا ميم شوز عاوتاني الى لونتربريز بي دارت نفس الحاجه، كيوقع لنا نفس كنتعرض لنفس الخساره. دونك سي بور سا كان انسيريو اون كلوز ديال هاد ليكسكلوزيفيتي ريسيبروك، يعني لي دو زاليي خصهم يحترموا هاد لا كلوز هادي.
pourquoi former des alliances? Déjà, علاش كنفكروا أننا نديروا les alliances? Déjà pour faire des économies d'échelle, ça signifie شنو هما les économies d'échelle؟ هما lorsque qu'on augmente le volume de production tout en minimisant pardon, les coûts de production. Déjà حنايا في la concurrence كنعرفوا أننا on doit toujours développer la qualité ونقصوا عندنا من لو بري ديال الفونت باش نبيعوا للكليان ديجا نعطيو ان برودوي دو كاليتي au moins la même qualité اللي كاينه في المارشي avec un prix inférieur. منين كندير une même qualité مع un prix inférieur راه كاع لي plutôt les clients غيجيو يشريو من عندي انا. Même si هادوك ديال les clients fidèles ديال mes concurrents غيجي يشريو عندي انا حيت une même qualité avec un prix bas راه حاجه مزيانه لي كليون غيجيو يشريو من عندي انايا. وانا علاش عطيتهم ان بري با ولا ان بري انفيريور بارابور على لا كونكورونس؟ حيت انا جي ديفلوبي دي تكنيك دي مويان دو برودكسيون اللي كيمكنوني انني نقص من المصاريف ديال الانتاج. ملي كنقص مصاريف الانتاج كنقص عاوتاني من عند ثمن البيع باش نكاردي ديجا كنخلي هامش الربح ديالي، ولكن داكشي اللي نقص عليا في الانتاج كنقصو على الكليان باش انه يجيو عندي بزاف ديال لي كليون. ملي كيجيو عندي كنفيديليزيهم وكنبان لهم انا اللي واعر. دونك ديما باش هذا هو كنحقق دي زيكونومي ديشيل، كنزيد لو فوليوم دو برودكسيون وكنمينيميزي لي كو. هنايا كيفاش فيا هاد لي زاليونس هادي يعني كنحققوا هاد لي زيكونومي ديشيل. ديجا انا اوتون كو لونتربريز الاولى كنت كنصاوب 100 يونيتي والونتربريز الثانيه كتصاوب حتى هي 100. الا جمعنا لي زيفور ديالنا غنوليو نصاوبوا 200 يونيتي ولا 200 برودوي بافور واحد اللي هو مشترك entre les deux entreprises. عاد حاجه اخرى عاوتاني اون بارطاج لي كو ديالنا حنايا. دونك عوض ما يولي هذيك ال100 ديالي سورتو لي كو فيكس، الا عقلتوا على الكونطابيليتي اناليتيك لي كو فيكس كيبقاو فيكس وكيبقاو انديبوندون دو فوليوم دو برودكسيون. كنخسر 100,000 درهم مونسيونيلمون فيكس que ce soit واش عندي ان فوليوم دو برودكسيون كبير وكيف ديجا يكون عندي كاع نول هذوك لي شارج فيكس بحال الوايي كيبقى عندي فيكس خدمت ولا ما خدمتش. لو فوليوم دو برودكسيون كان طالع ولا كان هابط كيبقى عندي هذاك لو مونطون اللي هو 100,000 في هذا ليكزامبل هذا. ديجا كنولي هنايا صاوبنا 200 يونيتي برودويت بلو ميم كو دو برودكسيون. عاد حاجه اخرى عاوتاني بيسكو كنبارطاجيو لي سافوار ديالنا ولي كومبيتونس ديالنا هنا كنوليو كنديفلوبيو سورتو الريشيرش لا فاز ديال الريشيرش اي ديفلوبمون هي اللي كتعاوننا اننا نلقاو دي مويان بور مينيميزي لي كو ديالنا. دونك هنا كنلقاو حلول ولا كنلقاو طرق باش اننا نقصوا عندنا من مصاريف الانتاج. حيت انا عارف اسرار اللي مسلكيني والانتربريز الاخرى عارفه اسرار اللي مسلكينها. كنجمعوا لي سوكري كاملين وكنخرجوا بواحد النتيجه اللي ايجابيه. كنقصوا من لي كو دو برودكسيون وهنا كنوليو اننا زدنا بيان سور كو منين زدنا لي زيفور ديالنا ولي دمجنا لي مويان ديالنا كنوليو ديجا راه اوتوماتيكمون غنطلعوا لو فوليوم دو برودكسيون بيسكو نقصنا من لي كو دو برودكسيون حنا حققنا لي زيكونومي ديشيل. عندنا combiner pourquoi former les alliances pour combiner des compétences complémentaires. C'est-à-dire quoi des compétences complémentaires؟ عندنا un objectif commun وما نقدروش بوحدنا نحققوا هذاك l'objectif. l'entreprise الاخرى حتى هي ما تقدرش بوحدها تحقق لو ميم objectif اللي عندنا حنايا. دونك عندها النص ديجا غير او نيفو دي مويان فينانسيير مثلا اللي يحتاج الكابيتال خصها ان كابيتال اللي هو كبير بزاف تيكون مثلا ما وصلش مازال ما وصلش هذاك الكابيتال. وانا حتى انا ما قدرتش نوصل لهذاك راس المال حتى هو داك الفلوس باش نانفيستي في هذاك البروجي. اشنو كنديروا؟ كنجمعوا الفلوس اللي عندي مع الفلوس اللي عندها وكن كن كندخلوا في هاد لاليونس هادي. هذا اكزامبل. دونك كومبيني دي كومبيتونس كومبليمونتير. سيتادير كوا كومبليمونتير؟ يعني لي كومبيتونس اللي عندي انا وما عندش لونتربريز الاخرى واللي عند لونتربريز الاخرى وما عنديش انايا وغيخليونا نصاوبوا هاد البروجي كومون ولا هاد لوبجيكتيف كومون. دونك بور كومبيني هاد لي كومبيتونس كومبليمونتير عندها بور بارطاج دو سافوار غادي كنقولها بزاف ديال المرات. هذاك الحرفه ديالي انا. دونك حنا كلنا عندنا حرفه وحده ولكن ماشي عندنا نفس الطريقه باش كنخدموا. كنبارطاجي الطريقه ديالي مع لونتربريز الاخرى والونتربريز الاخرى كتبارطاجي الطريقه ديالها
معايا حتى انا اللي جيتي تشوفوا مثلا غير او نيفو ديال مثلا ديال الصناعي ديال الصناعه، غير ديال مثلا او نيفو ديال البني. راه الطريقه باش كنبنيو حنا في المغرب ماشي هي الطريقه فاش كيبنيو مثلا في الميريكان، ماشي هي الطريقه فاش كيبنيو في الجابون، ماشي هي الطريقه فاش كيبنيو في مصر، ماشي هي في لافريك دو سود. كل دوله عندها كي اكزيرسيو لو ميم ميتي، ولكن ماشي بنفس الطريقه. دونك ماشي بنفس الطريقه، دونك خصنا هنا لاليونس كنبارطاجيو لو سافوار ديالنا، ساشون كو ان هاد لي زاليونس كيكونوا بزاف اونتر دو زونتربريز كل وحده فيهم كتكون في بلاد. سي رارمون فاش كنلقاو اليونس اونتر دو زونتربريز اللي كاينين من نفس لو بيي. غنعطيكم اكزامبل ديال لاليونس. هو المهم ليكزامبل ديال رونو ديال لا مارك داسيا. دونك الدراري هما اللي غيفهموا مزيان غيكونوا ديجا عندهم اسي دانفورماسيون على هاد داسيا هادي، حيت الدراري سون انتريسي بلي فواتور بزاف وكيعرفوا على لي فواتور بزاف. دونك داسيا في الاول فاش تلونسات كوم ايتون اون نوفيل مارك دو فواتور سميتها داسيا. الوغ كو اون رياليتي شنو هما، كانت واحد التعاون ما بين دو مارك دو فواتور اللي هي رونو لا مارك فرونسيز رونو ونيسان لا مارك جابونيز. عندهم ان اوبجيكتيف كومان، حطوا ان اوبجيكتيف كومان بور اشنا هو يعرضوا في لو مارشي دي زوتوموبيل اون فواتور جديده اللي هي فواتور ايكونوميك. دونك فواتور سياره اقتصاديه ما كانش ديك الساعات. اشنا هي اون فواتور اللي هي تتكون رخيصه، المهم فواتور ايكونوميك. لا مارك رونو باش دير هادي راه انفيستمون اللي كبير بزاف. لا مارك نيسان حتى هي باش دير هاد باش تلونسي هاد لو بروجي هذا عند خصها انفيستمون اللي هو كبير بزاف. دونك اشنو داروا، تجمعوا بجوج، بارطاجاو لو سافوار ديالهم، لي كومبيتونس ديالهم، بزاف د الحوايج ما بيناتهم بارطاجاوهم مع بعضياتهم، عطاونا اون نوفيل مارك اللي هي داسيا. علاش سماوها داسيا ما سماوهاش رونو وما سماوهاش نيسان؟ هذه داخله عاوتاني في الماركتينغ، حتى وحده فيهم ما بغات تريسكي بليماج دو مارك، حيت ما عارفينش واش سافا مارشي او با. الا خسر الا ربحوا راه مزيانه ليهم، الا خسروا supposons que لونصاوها بسميه لا مارك رونو ولا بسميه لا مارك نيسان، الا خسر لو برودوي راه ليماج دو مارك ديال هذاك لو برودوي اللي غتضرر. الا كانوا مثلا سماو هذاك داسيا عوض ما يسموها داسيا سماوها رونو، الا ما صدقش لهم لو برودوي ليماج دو مارك ديال رونو غادي تضرب. ولا ميم شوز بور نيسان، الا سموها نيسان ليماج دو مارك ديال نيسان غادي تضرب. الوغ كو الا نجح لو برودوي من بعد غادي يلونسيو، و سي فري انهم من بعد لونساو بان راه داسيا تجمع كان بارتناريا ما بين رونو وما بين نيسان. دونك وحنايا هاد لي دو هادو جبناهم على انهم لو بارطاج دو سافوار، كيكونوا انهم دو مارك دو زونتربريز سيتوي دون دو بيي ديفيرون كي اكزيرس لو ميم ميتي، تجمعوا باش يعطيونا باش يخدموا بور رياليزي ان اوبجيكتيف اللي داخل في لو ميم ميتي، كيبارطاجيو لو سافوار ديالهم. حيت كل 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 مارك ولا كل انتربريز عندها سا فاسون بور رياليزي هذاك لو برودوي. عندنا بور ريدوير لي ريسك، هو اللي قلنا عاوتاني نيت في هذا ليكزامبل ديال داسيا. دونك خصنا ان انفيستيسمون اللي هو كبير بزاف، او كا او في لو كا فاش غيخسر لو برودوي، الا كانت غير انتربريز وحده اللي دارت هذا الانفيستيسمون هذا، يفا سوبورتي هذاك لو ريسك 100%. الا كانت غير وحده فيهم اللي دارتها، سوا رونو سوا نيسان. الوغ كو منين كيديروهم بجوج، منين داروا فيزيون ولا منين داروا هاد البارتناريا بجوج، لو ريسك كيولي 50% 50%. عوض ما نخسر 100% ديال الانفيستيسمون، انا كنخسر غير 50%. لونتربريز الاخرى حتى هي كتخسر، تنقولوا حنا اللهم نسخ حتى هي ولا حتى هي كامله. دونك لونتربريز الاخرى حتى هي كتخسر غير 50%. دونك جينيرالمون هاد لي كونطرا داليونس ils sont fondés sur un principe ديال لي 3 بي. شنو هما لي 3 بي؟ لو بارطاج دي بروفي اي دي بيرت، يعني كنبارطاجيو كنتشاركوا الربح والخساره. خسرنا راه كنخسروا بجوج، ربحنا راه كنربحوا بجوج. عندنا سو بروتيج. دونك هاد بور سو بروتيجي كان اون فورم هاد لي كونطرا داليونس بور سو بروتيجي كونتر لي كونكورون بلو بويسون. يعني مثلا الا كان بحال في هاد ليكزامبل ديال داسيا، دونك كنعرفوا ان رونو لو كونكورون ديريكت ديالها هما بوجو و سيتروين. هاد لي دو مارك حتى هما يسون فرونسيز، ورونو حتى هي مارك فرونسيز. دونك لي كونكورون بوجو و سيتروين هما لي كونكورون ديريكت.
كنعرفوا الدراري غيعرفوا مزيان هاد القضيه، ما عرفتش واش عارفينها ولا لا. ديجا سيتروين تابعه لا مارك بيجو، يعني بيجو شرات لا سوسيتي سيتروين، واخا باقي كتكوميرسياليزا لا فواتور سيتروين، ولكن راه تابعه البيجو. دونك عندنا دو سوسيتي سو اون سول سوسيتي اللي هي سيتروين بلس بيجو بجوجهم سو لا مارك ديال بيجو. دونك هما دابا كيشكلوا لنا ان كونكورون بويسون بور لا مارك ديال رونو. عوض ما يعني هنا عندنا دو زونتربريز ديجا كاينين متفقين مع بعضياتهم، اللي هي رونو اللي هي بلوتو اللي هي سيتروين مع بيجو. الا جاو هما كانوا سبقوا رونو لهاد الدومين هذا، راه رونو ما غاديش باقي دير معاهم والو، ما غاتقدرش تافونسي في هاد الدومين هذا. سي بور سا ما غتقدرش ديجا على هاد لا كونكورونس. سي بور سا احتاجت اون سوسيتي وحده اخرى، وكاين قالوا المهم كيف كنقولوا حنايا الحميه كتغلب السبع. دونك دو زونتربريز راه عاوتاني راه بيسونس كبيره بزاف، دونك غتقدر انها تكونكورونسي لي كونكورون اللي كبر منها، بحال كيف قلت لكم دابا بيجو و سيتروين. دي مارك اخرين عاوتاني بحال لا مارك اللي هي امريكان فورد ولا شيفرولي قريب ليها شويه. دونك كنوليو كنكتفوا الجهود ديالنا، بحال كنديروا دابا تحالفات مع دي زونتربريز كونكورونت، باش اننا تولي لا كونكورونس ديالنا بلو بويسونت، ونقدروا نكونكورونسيو على واحد لو نيفو اللي هو طالع. Une dernière raison pour former les alliances stratégiques, c'est les alliances qui ont un mécanisme d'option stratégique pour l'avenir. شنو هو هاد لو ميكانيزم هذا ولا هاد لوبسيون هاد لوبسيون ستراتيجيك؟ حنا في الاول بدينا هاد لاليونس هادي انتر دو زونتربريز. راه ما كي راه هاد الكونترا ولا هاد لاليونس هادي راه كتكون ريفوكابل. سيتادير كوا ريفوكابل؟ انه راه ماشي صافي راه لا رجعه فيه، راه ريفوكابل. نقدروا في نيمبورط كيل مومون نغيزيليو هاد الكونترا هذا. كل بارتنير عنده الحق انه يخرج من هاد الكونترا هادي اترافيغ انه يبيع لا بار ديالو ولا يشري لا بار ديال لونتربريز اليه الاخرى. سوا لونتربريز تبيع حقها في هاد لاليونس هادي لونتربريز بي، ولا تشري حق لونتربريز بي من عندها. اللي بغات تخرج عندها جوج طرق باش تخرج، سوا تسمح في هاد لاليونس هادي وتبيع لا بار ديالها، سوا انها تفرض على الاخرى تشري من عندها، تبيع ليها لي بار ديالها في هاد لاليونس هادي. دونك هنا شنو كنديروا ملي كنوصلوا لهاد لو ستاد هذا؟ شنو كنوليو ديجا عوض ما جوج ديال لي زونتربريز يكملوا في لو بروجي، كتولي هي اونتربريز وحده اللي كتكمل في هاد البروجي هذا. دونك هنا كيعطينا سوا الا شفنا هاد البروجي ما مسلكش، راه كنقول انا جابوندون نبيع لونتربريز الاخرى. الا شتا ما مسلكش انا كنخرج راسي من المعمعه، كنقول لها ما بقاش هادشي مسلكني، غادي نخرج في حالتي الله يعاون. كنبيع لي بار ديالي، كنشد الفلوس وكنبيع حقي. سينا الا قدرت انني نديفلوبي اكثر وشفت راسي قادر نعطي اكثر بوحدي وبغيت نخرج من لاليونس، غنحاول انني نقنع الطرف الاخر لونتربريز تبيع ليا لي بار ديالها، ولا قبلات كنشريو من عندها وكنولي بوحدي في هاد لاليونس هادي. دونك هذا هو الميكانيزم دوبسيون ستراتيجيك بور لافونير. دونك في هاد الميكانيزم هذا جو سي با واش درتوه ولا لا. انا شنو كنقول لكم ديما، vous devez être accro ولا اتاشي مع لو كور ديالكم، حيت انا كنسول غير اشنو شفتو، شنو هما لي استراتيجي اللي شفتو، باش نعرف اشنو نشرح لكم. حيت كيف قلت لكم توتالور ديجا غنحبس الكور هنايا حتى لا فيديو بروشين، وغادي نكمل لكم لا دوزيام بارتي ديال لي زاليونس استراتيجي. غير هنا باش نتفقوا، الله يعطيكم الستر، سي كو انا راه كاينين بزاف ديال لي استراتيجي. راه كاينين قلت لكم 3 جروب دو استراتيجي، كاين البيزنس استراتيجي، الكوربوريت استراتيجي، او المانجمنت الشونجمون استراتيجي. كل جروب كتلقاو فيه او موان واحد لخمسه 6 ديال لي استراتيجي دي فيرم مولتي ناسيونال. انا كنسولكم غير اشنو شفتو باش ندير معكم لي استراتيجي اللي شفتو، ما كنبقاش ليميتي غير على لي زانفورماسيون اللي عندكم في الكور. كنجيب لكم كنشرح لكم لا استراتيجي المهم كنحاول، حيت ماشي كنديروا داكشي لي زيتاب كاملين ولا لي بلي كاملين. راه اون سول استراتيجي راه فيها بزاف ديال، راه سي اون تيوري، وباش نقراو تيوري في مثلا في لي استراتيجي دابا نورمالمون في الكور عندكم 5 ولا ما نعرف 6 باش تقراهم دون 2 ولا 3 موا، راه ماشي impossible. دونك كنشوفوا غير لي زيليمون اسونسيال. دونك انا هنايا كنجيب لكم
هاد الشرح هذا من بلاصه اخرى من غير لو كور ديالكم باش نشرح لكم مزيان لا استراتيجي. دونك نتوما تبقاو ليميتي ولا تبقاو ليميتي اونتر هادشي اللي كنديرو هنايا مع لو كور ديالكم. علاش هنايا غديفلوبيو الشرح ديالكم يسوفي كو انكم تفهموا مزيان هاد لا استراتيجي هادي، و او نيفو ديال ليكزامان غتعرفوا انه غتبقاو مع الكور ديالكم باش يكون كيف كنقول لكم يكون عندكم ان باجاج لينغويستيك مشابه سيميلير لهذاك اللي عند البروف اللي دارت معاكم، باش في لو كا ديال ليكزامان في نهار لو جور ديكزامان تجاوبوا بلي ريبونس بلا فاصون بانكم قريتوا الكور ديال البروف، ماشي قمرتي ولا شي حاجه. دونك لوبجيكتيف عندي انايا هو انكم تفهموا لي استراتيجي مزيان، و لا بارتي ديال ولا الكور اللي عندكم انكم تقراوه مزيان باش تعرفوا انكم او نيفو ديال لا ريداكسيون تعرفوا اشنو بغيتوا ديروا. دونك نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله.